اعتصام بابل، كلية الهندسة، منتظريكم بعد الحظر. من ساحة اعتصام بابل منتظريكم بعد الحظر. من ساحة اعتصام بابل، مخيم الشعراء، منتظريكم بعد الحظر. اعتصام بابل، كلية الفنون الجميلة، منتظريكم بعد الحظر. من ساحة اعتصام بابل منتظريكم بعد الحظر. من ساحة اعتصام بابل، كلية العلوم، منتظريكم بعد الحظر. من ساحة اعتصام بابل منتظريكم بعد الحظر. من مخيم كلية القانون منتظريكم بعد الحجر. من ساحة اعتصام بابل منتظريكم بعد الحظر. من ساحة اعتصام بابل، طلاب إعدادية الكندي، منتظريكم بعد الحظر. من ساحة اعتصام بابل، كلية التربية الرياضية، منتظريكم بعد الحظر. ساحة اعتصام بابل، كلية المستقبل، منتظريكم بعد الحظر. ساحة اعتصام بابل، كلية تكنولوجيا المعلومات، منتظريكم بعد الحظر. من ساحة اعتصام بابل منتظريكم بعد الحظر. من ساحة اعتصام بابل، كلية الصيدلة، منتظريكم بعد الحظر. ساحة اعتصام بابل منتظريكم.